ها علاش الحوت ما كاينش. هذا شهر 6 أفقر شهر في العام، لا بريا ولا بحريا. علاش؟ تيكون فيه الماء بارد، تتح فيه البحر، الحوت داكشي اللي كلا تيبقى في وسطو، ما تيتساس شي، بانه ما كاينش ال corrente اللي بتساس ليه داكشي اللي في كرسو. فهمتيني؟ فهمت. كتبقى بزطو راه عامرة، داكشي اللي واكله راه خامر فيها. ايه. ايوا اش وقع دابا؟ تيطيح البحر شهر 6 كيدوز كله البانيات وكله طيوح. تتكون فيه شي تحريكه ديال متر جوج مرة في السيمانة ولا ما تكونش. امتى تيتحرك البحر؟ كتغير ال corrente في العنصره، كتدخل نهار 7 في شهر 7، ديك الساعة علامة ديال التحريكه. اش تيوقع للسردين؟ تيتحيد المصران الخضر اللي واكل الربيع، كتبدا تربى فيه الشحمه. هادي يقولها الموالي الباركوات، راه حتى كتحيد داك المصران من السردين عاد تيعوم 20 متر 30 متر ما تيقدرش يهود تحت منها، تمشي وتلقاه انه ديك الساعة ما تيقدرش يهود للحجر. علاش؟ الشحمه تحيد المصران ديال الربيع، ديك الساعة كيعيش غير هذوك les planctons ولا على وجه الماء، دغيا تيشحموه، وديك الساعة تيولي فيه ما يتكل. alors من بعد العنصره اش كنت تيدخل؟ تدخل السمايم نهار 25 في شهر 7، وكتخرج نهار 2 في شهر 9. كتبدا لك الحرارة ما كاينها 48 50 في الداخل، و la côte حتى هي راه كيدفى فيها الماء واخا.